الاجواء صراحة كانت في مستوى كبير. ال terrain شي حاجة كبيره. الاداء ديال اللاعبين فكان حتى هو مستوى كبير، لا هجوميا لا دفاعيا، الحمد لله. ها؟ علاش ما ماركاوش؟ اخويا. الدراري، ياك الدراري رجال. الدراري كانوا مزيان في الدفاع. مثاليه مثاليه المباراه، كنت نعتقد بان الفوز ب5، وعندنا مباراة جاية خصنا نكملوا وبها نكملوا الاستعدادات ديالنا لكاس افريقيا. شكرا للجمهور المغربي على العمل اللي قام به اليوم، شكرا لكم على الحضور. تنظن هاد اللاعبين محتاجين الثقة منكم ومنا باش ان شاء الله نحققوا المبتغى. الملعب. الملعب، شنو في بالك مصابه العالمية صراحه، ملي تتجلس في ذاك البونتوش تيبان لك راك في شي ملعب من الملاعب الكبيرة في العالم. سي رشيد، ما فهمناش ربح بالخماسيه واليوم في ليلة تاريخية الملاعب، ولكن اللعابه شفناهم عندهم الصفر، عندهم الصفر، والله الا عندهم الصفر وكاين العياء. donc الله يخليكم، اعتذرت لكم بالنيابة على اللاعبين، المرة الجاية نعوضوها.